Okay، رمضان كريم. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف ألف خير وصحة وسلامة. بالقناة وخليكم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة. طبعا mood رمضان راح اشوفكم بيه، بعدين اشوفكم شلون الاشياء اللي مثلا هاي شجرة التمر. شجرة التمر ما ت respawn هنا، no no no، ما ت respawn هنا، ت respawn بس بالصحاري. يعني اذا لقيت صحراء ت respawn شجرة التمر. هسه اسوي survival، سوينا survival. اول ما نكسر الشجرة مال التمر تعطينا تمر يا حبايبي، مثل ما جاي تشوفون قدامكم. شوفوا شوفوا تمر، مستحيل تمر ماينكرافت، والله فد وأول شي هماتين بال mod موجود إضافة الأكل. هاي كنافة، هاي لحم بقرة مشوي، وهذا أكلة ما أعرف بس يقولون اسمها قطايف، ولحم دجاج، وهاي الأكلة ما أدري شنو، وكوكا كولا، وهاي بيبسي، وهاي عصير برتقال فانتا، وهاي فانتا تفاح، وهذا سفن اب. فهسه أنا جوعان، راح آكل الكنافة. أول ما نكسر الكنافة، هاي الكنافة راح تجينا مشوية. طبعا البيبسي من تكسروا أو الفانتا أو من هذني ما راح تقدرون تاكلوا للأسف، ولا تشربوا ولا أي شيء. شوفوا هسه هذا أحاول آكله ما ينأكل، بس الكنافة وهذا الشغلات. شوفوا هسه أقدر آكل هاي الكنافة، وهماتين هذا اللحم المشوي معروف، اللحم المشوي موجود. هاي سمبوسة، أو هي سمبوسة. وهاي دجاج، هذا دجاج مشوي، وهاي أكلة اسمها قطايف ما أعرف. وهذا فانتا برتقال ما ينأكل ولا ينشرب، وهذا بيبسي بس شكل وعمل، وهذا هماتين كوكا كولا، تقدرون تشوفون شكله، والله شكله رهيب. وهذا تمر، وراح أعلمكم شلون تصنعون هذن الشغلات. هسه نوخر هذني الشغلات. مثلا هاي السمبوسة وكل من لأن رمضان يجمعنا. وهسه نسوي اللي هي القطايف. القطايف تصير نحط شكر هنا، نحط خبز هنا، نحط تمر، راح تجينا اللي هي القطايف وتنأكل. بس أنا جوعانة. ادور الكنافة. ياك لازم نروح crafting table، نروح crafting table وندور لنا سمبوسة. الكنافة، ها، الكنافة تصير من بذور اليقطين او ال pumpkin، وتصير من المي، يعني pumpkin ومي، وهاي تحتاج شكر ومي. okay، راح اجيب الشغلات. pumpkin، pumpkin، واجيب هماتينه water. يا هلال، أهلا أهلا. جبنا كل الشغلات، راح نسوي اللي هي السمبوسة، اللي هي تصير راح نحط 3 نحط شكر، نحط 3 قمح تن تن تن، ونحط يمكن مي. اي، صارت السمبوسة يا شباب، سويناها. والكنافة هماتين تحتاج مي، اجيب مي وارجع لكم يا شباب. جبنا الشغلات هسه، وراح يعني نصنع الكنافة. وصنعنا الكنافة، هسه احنا جوعانين، راح ناكلها، ناكل كل. ويا شباب اكلناها، وهسه راح اشوفكم اكو شغلات جديدة. يا شباب، اول ما جبت الشغلات، جبت السمبوسة، جبت الدجاج، جبت الكنافة، جبت الفحم والقطايف، وجبت الفرن، وجبت ال beef، راح نحطهم بالفرن. اول ما تحطون القطايف وتحطون الفحم، راح انتظر من يستوي. استوت القطايف وصار ماعون مالتها. شوفوا، يعني من تطبخون شي يصير. هسه تقولوا لي شلون ناكل من عنده؟ تكسروها، اول ما تكسروها راح تجيكم مطبوخة. وهسه رجعت واكلتها، وهسه راح نسوي السمبوسة. خلينا تجهز، ارجع لكم. رجعت لكم بعد ما صارت، وهاي وينها؟ يمكن سمبوسة، انا ما اعتقد هي سمبوسة. راح نكسر السمبوسة بهالشكل، واجتنا مطبوخة، ما اقدر اكلها لان انا ما جوعانة، انتو جوعانين. وهذا هماتين دجاج مطبوخ، راح انتظر. صار الدجاج بهالشكل، وانتو اطبخوه ايضا. وهسه نكسر الدجاج، وجانا دجاج مشوي. معروف الدجاج المشوي، تكسرون الدجاجة وتحصلونه. هسه راح نطبخ اللي هي الكنافة. هذا طبق الكنافة اجى بهالشكل، وتكسرونه يعطيكم اللي هي كنافة مشوية. وهسه مثل ما قلت لكم مو جوعان، وهسه ننتقل على ناكل. هسه ننتقل على طريقة صناعة البيبسي والمشروبات، فخليكم مع الفيديو. طبعا يا شباب، البيبسي والكوكاكولا لهم نفس الصناعة تقريبا، فيلا هسه شلون تصنعون البيبسي؟ البيبسي تجيبون ميها هنا. والله يرانا ويسمعنا. لما تصنعون البيبسي تروحون تحطون مي هنا، او يعني هو من تدورون هنا ما تلقون موجود بيبسي. حتقولوا لي ليش؟ هو من مصمم ال mod. اول شي تحطون مي هنا، وتحطون لون بني هنا، تحطون لا، ايه يمكن ايه، تحطون احمر، احمر لون، وتحطون مي، يا مي شكر، راح يصير لكم اللي هي الكوكا كولا bottle. يعني من الأحمر والبني يصير لكم كوكا كولا. شوفوا شكله، والله الشكل رهيب ترى. والله أنا متأكد مستحيل أنا راح أسوي هيك شي. تحطون مي هنا وتحطون شكر هنا على مود تسوون اللي هي البيبسي. تحطون لون أحمر، لون أزرق، لون أزرق العفو، تحطون بني هنا. احفظ الصناعة لانه مو موجودة هنا وهنا وهنا. ازرق وازرق ببني بازرق بمي، راح يصير لكم اللي هو البيبسي. ايه البيبسي، هذا وانا البيبسي. والله شكله خرافي صدق. شوفوا شوفوا شوفوا، ما شاء الله الشكل، damn. راح نصنع الفانتا برتقال والفانتا تفاح اخضر، وارجع لكم. جبت الموارد وراح نصنع اللي هي الفانتا برتقال وفانتا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ نسويها. مرحب. الشكل، والله الشكل خرافي. شوفوا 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 الشكل، والله حلو. المهم راح نسوي هماتين اللي هي شو اسمها، فانتا البرتقال. الفانتا برتقال ابسط منها ماكو، بسيطة جدا جدا جدا. تحطون شكر ومي ولون البرتقال، راح يطلع لكم فانتا لون برتقال، very easy. بس ثلاث مكونات. واخير شي اكو 7 Up، راح اسوي ال7 Up وارجع لكم. راح نسوي اللي هي اخر شي وهي ال7 Up. تحطون لون اخضر يمين ويسار، وتحطون فوق شكر ولون احمر بالنص، وتحطون مي، وراح تصير لكم اللي هي ال7 Up. الشكل مالتها حلو كأنه بالحقيقة. هو اكو crafting table تصنع لكم شغلات حلوة، فخليكم مع صناعة ال crafting. من تصنعون ال crafting table الجديدة تحتاجون crafting table عادية كأي crafting table، تحطوها هنا وتحطون فوقها iron، راح تجيكم رمضان crafter. هال رمضان crafter راح تصنع لكم كوما شغلات، شغلات يعني مال الزينة، مو شغلات عادية. نحطها هنا، والله شكلها خرافي. من تجوها فارغ، ليش؟ هسه اقول لكم ليش. اكو بيها تقدرون تصنعون اشياء. اشوف الصناعة وارجع لكم. جبت لكم مواد على مود نصنع اللي هي شو اسمها، راح نصنع مدفع يا شباب. صحيح هو مدفع مو حقيقي، يعني ما يشتغل، بس يعني شكله حلو. تجيبون 8 iron بلوكات تحطون بهالشكل. تجيبون هاي مال creeper، من تقتلون ال creeper يوقع لكم من هاي. وتجيبون minecart with TNT، يعني TNT، يطلع لكم المدفع. ما يقدر يضرب بس شكله رهيب. شوفوا شكله يا شباب، شوفوا شكله، والله mod اسطوري. اهني صانع ال mod، جدا خرافي. وراح ادور لكم اسوي الشغلة الثانية يا شباب. تطبون على رمضان crafter، من تطبون عليها راح نسوي فنانيس. لا يا مو فنانيس هذا الكارتون اللي يطلع على التلفزيون، لا يعني فوانيس، فانوس رمضاني. شوفوا ان تجيب بهالشكل iron، نحاطه بهالشكل، يمكن ها هيك نحط iron بهالشكل كأنه منفوذة، نحط واحدة بالنص، نجيب اي لون، راح اختار اللون الاخضر، وتقدرون تسوون اصفر، فوانيس من كل الالوان تقدرون تسوون. هذا اللون راح اختار. oh my god، شوفوا اللون شقد حلو، الوان خرافية مال فوانيس رمضانية. نحط بهالشكل، ونسيت ايرونة، هاي واحدة اثنين هيجي، راح نمليها iron منا. okay صنعنا هذا، والالوان البقية انتو استكشفوهم، ما اريد احرق عليكم الالوان، انتو شوفوهن. هذا اللون ما يصير، خلنا نستخدم البني او الجوزي. oh my god. وطبعا اذا بالليل راح اسويها ليل، هاي night. شوفوا شوفوا الضوء، والله فد شي خرافي. شوفوا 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 الضوء الخرافي، جدا جدا ضوء خرافي. انت استكشفوا بقية الالوان. راح نسويها صبح. أهلا أهلا، كيف الحال؟ راح اعيد الصناعة، وانتبهوا زين. تحطون iron بهالشكل 5، وتحطون 1، وتحطون اي لون، نقول هذا اللون الاخضر، راح يصير عندكم يا حبيبي. وراح نشوف بقية الشغلات وارجع لكم. نوصل أهلا لأن رمضان. شباب، عبالكم هنا خلصنا؟ no no no، شغلات هنا بالمنى. هسه شوفكم الشغلة الرهيبة اللي عجبتني. هسه خل اكل وارجع لكم. عبالكم خلصنا يا شباب؟ والشغلة اللي عجبتني يا شباب انه اكو مسحرتي باللعبة. what، مسحر؟ اي شباب، اقول لكم اي، هو mod رمضان، مسحر برمضان موجود. جاهزين تشوفون المسحر بماينكرافت الجوال؟ يلا، 1، 2 و3. مسحر، والله شكله خرافي. هسه تقول لي شنو فائدته؟ ها، شنو فائدته؟ فائدته يعني يا شباب اصحى يا نايم، اصحى يا نايم، وحد الدايم. مثل ما جاي تسمعون، يقول اصحى يا نايم، اصحى يا نايم، وحد الله. وهذا طبق كنافة تكسرونه بهالشكل يا هلال وتبدون تاكلونه. كيف الحال؟ وخلنا نشتري. اصحى يا نايم، اصحى يا نايم، وحد الدايم. هذا دجاج. يرانا. يمين، نقدر ناكل بهالشكل. وهمين حق بس هيجي يبيع، يعني بس يقعد ويبيع أكل؟ لا شباب، أقول لكم لا، يبيع أيضا سبحة. اصحى يا نايم، اصحى يا نايم، وحد الدايم. وهاي أيضا سبحة إلكترونية، شوفوا شكلها، والله شكلها خرافي. هاي السبحة الإلكترونية والله شكلهم خرافي جدا. وهاي السبحة ما نقدر ناخذها لان كسرناها للأسف. اصحى يا نايم، اصحى يا نايم، وحد الدايم. اشترينا من عدة يا شباب، وهنا وصلنا إلى نهاية حلقتنا اليوم. انتهى بعدك صار وصال. لا تنسون دعمي بزر ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. وآسف شوية، الفيديو كان جدا جدا طويل. أنا آسف لأن كان الفيديو طويل. هن هذول الشغلات ياخذون مني وقت. آسف، المرة الجاية إن شاء الله أطول، وإن شاء الله التنزيل يكون يومي برمضان إن شاء الله. إذا لقيت دعم قوي، لايكات كومة، أسوي لكم فيديوهات هذا يوميا إن شاء الله برمضان. ومثل ما قلت لكم، زر ال like والاشتراك، وبس، bye. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟